السلام عليكم ورحمة الله. بهالفيديو التاني هنكفي كمان شرح أو فكرة جديدة بالدرس تاع الاليمنتري اناليسيس. هنشوف بهذا الاكزامبل أنا شو في عندي، ممكن يكون في عندي جيفن أو كيف ممكن يكون في عندي طرحية تاني للسؤال أو أفكار جديدة بهذا الدرس. بهذا السؤال في عندي أنا organic compound مؤلف من 4 عناصر هن الكربون، هيدروجين and oxygen and sulfur. هنشوف الاختلاف بين هذا السؤال والأسئلة اللي كنا حليناها قبل أو كانت موجود بفيديو قبل. أنا بهذا السؤال أنا في عندي organic compound، في عندي الماس له 6.48 جرام by complete combustion produces carbon dioxide and water. بتعطيني الماس لكل من الكومباوند اللي احتريت بالإضافة لوزن كل من الكربون دايوكسيد والمي اللي طلعت معي خلال complete combustion. another sample، عينة تاني من نفس المادة الكيميائية من نفس الأورجانيك كومباوند different mass، بس ولكن by another chemical reactions it led to a final precipitate of lead sulfide whose mass is 9.56 جرام. بالأسئلة هون أنا في عندي 2 samples 2 different samples، بس ولكن كل واحد عمل تفاعل كيميائي مختلف عن الثاني، أعطيني كل واحد different chemical compound are produced by this reaction. هلا بهذا السؤال أول part في عندي calculate the mass of carbon and hydrogen atom. هلا حتنطلع نحن الماس للكربون والهيدروجين لازم يكون معي في شيء given له علاقة فيهم. إذا بنتذكر بالسؤال شو كان أنا معي given عن هذول العناصر الكيميائية، أو شو كان معي given بأساسا بهذا السؤال. بس قبل خلينا إنه كان أنا أول given قال في عندي complete combustion. بدنا نعرف إنه الcombustion يعني بحاجة أنا لأكسجين gas to make a complete combustion to give عندي carbon dioxide water. الكربون الموجود يتحول لكربون دايوكسيد، الهيدروجين تحولت لووتر. أكيد هلا أنا في عندي عنصر كيميائي رابع هون أكيد حتحول لبرودكت ثالث. هلا أنا هون ما ذكرته لأنه ما إلي علاقة فيه، لأنه الكومبليت كومباشن بس بالإكزامبل أعطت إنه الكومبليت كومباشن أعطاني كربون دايوكسيد معي وزن الكربون دايوكسيد معي وزن الماء. أكيد هذه الإيكويشن منها بالانس، بس أنا بدي أخذ أنا شو أهم شيء بالفكرة إنه كل الكربون الموجودين هون شو ما كان الكربون كميتهم كلهم تحولوا لكربون دايوكسيد. بنفس الطريقة كل الهيدروجين الموجودين بهذا الكومباوند باي كومباشن تحولوا change in totally into water. إذا كمان نتذكر إنه كان معي أنا الماس للكربون دايوكسيد 10.56، كيف بدي استعمل أنا هيدا الماس للكربون دايوكسيد استنتج منه قديش أنا في عندي وزن الهيدروجين. العلاقة بين الكربون والكربون دايوكسيد إنه الكربون عملت رياكشن مع الأكسجين O2 اللي أعطتني كربون دايوكسيد، أو في نقول بطريقة تانية إنه الكربون دايوكسيد هي عبارة عن كربون مع 2 أكسجين أتوم. في نقولها كمان بطريقة إنه كربون plus O2. في نشتغلها بكذا طريقة الإيكويشن أكتبها، في نكتبها like this C plus 2O أو C plus O2 to give carbon dioxide. أنا هون بستعمل الستوكيومتريك ريشيو، بعدين بعوض الماس على المولر ماس لكل elements، لأنه أنا عم بسأل بالنهاية بدي calculate the mass of carbon and hydrogen. وما ننسى إنه أنا معي الماس للكربون دايوكسيد هو 10.56 مولر ماس، بقدر أحسبها لأنه معي بالسؤال المولر ماس لكل elements. فبهالطريقة بعمل substitution فبيطلع معي الماس بهالطريقة أنا حسبت وزن الكربون هو 2.88. كمان هلا أنا إذا بدي أحكي عن الهيدروجين كيف بدي أطلعها كمان بنفس المبدأ. أنا باخذ الووتر وبعدين بقسمها، هي عبارة عن 2 هيدروجين بلس O، كمان فيني أكتبها H2 بلس half O2 كبالانس إيكويشن. في كذا طريقة اللي كتبتها، يا إما بكتبها بهالطريقة 2H بلس O، أو فيني نقول H2 بلس O2 وبعمل أكيد بالانس للإيكويشن. كمان by using stoichiometric ratio بستعمل الماس مولر ماسس لكل وحدة بالريليشن. بعدها بنعوض الفاليو لكل واحد. معنا الكوفيشنت هي هون 2، المولر ماس للهيدروجين 1، الماس للووتر هو 3.6، والمولر ماس أنا بحسبها 18 فبيطلع معي 0.4 جرام. هلا السؤال الثاني
calculate the mass of sulfur. صار إذا أنا صرت محدد لحديت هلا بهذا الكومباوند قديش عندي وزن من الكربون ووزن الهيدروجين كان بهذا الأورجانيك كومباوند. طيب بالنسبة للسلفر، أوكي السلفر إذا بنرجع نتذكر بالسؤال أنا كان في عندي الماس للبريسيبيتيت اللي هو lead سلفايد كان 9.56. كمان أنا بشتغل بنفس الطريقة مثل ما اشتغلت للكربون دايوكسيد للووتر. بكتب الإيكويشن هي عبارة عن إنه البي بي اس هي عبارة عن بي بي مع السلفر. أكيد استعمال الستوكيومتريك ريشيو، برجع بعوض الماسز والمولر ماس لكل كيميكال سبستانس، وبعدين بعمل ارينجمنت للقاعدة لطلع الماس للسلفر اللي هو 1.28 جرام. إذا صار عندي حديث هلا نطلع ثلاث أشياء: كربون، هيدروجين and sulfur. البارت الثالث determine the person by mass of each atom. ال person by mass of each atom يعني بدي طلع ال percent of carbon، ال percent of hydrogen، percent of sulfur and percent of oxygen. دايما بالاورجانيك كومباوند بس يكون عندي في بقلبه اكسجين دايما بخلي الاكسجين للاخير طلع له البيرسنت باي ماس. وطلع البيرسنت باي ماس للعناصر الباقيه لكل العناصر مثلا كربون، هيدروجين، نيتروجين، سلفر ومن هنا. اذا كان عندي عناصر كيميائيه اخر شيء بحسب الاكسجين. خلينا نرجع هون نتذكر انا شو كان معي جيفن للكومباوند. انا بدي البيرسنت باي ماس لكل اليمنتس. نحن بنعرف القاعده هي انه الماس للاليمنت على الماس للكومباوند. طب انا هون في عندي بالسؤال كان في عندي 2 masses of compound، وحده 6.48 جرام وحده كان عندي انا 3.24 جرام. طب انا بدي استعمل هذه القاعده، شو بدي اعوض هون؟ اي ماس؟ هل بعوض 6.48 ولا بعوض 3.24؟ انا هون لكل عنصر كيميائي انا بعمل له بيستعملوا الماس كومباوند اللي له. ما ننسى او نتذكر حتى حكينا نحن عن الكربون. طب الماس للكربون هذا وين كان موجود؟ نتيجة شو؟ 6.48 ولا 3.24؟ إذا برجع لأساس السؤال بالأول إنه كان الكربون أو الكربون دايوكسيد is produced from the combustion of 6.48 جرام. فإذا الكربون دايوكسيد استنتجت أنا منه قديش في عندي كربون؟ كان نتيجة تفاعل ل 6.48. إذا بالنسبة للكربون، بالنسبة للهيدروجين رح استعمل هذا هو الماس للكومباوند. أما هيدا الماس اللي هو 3.24 فبستعمله للسلفر، لأنه قال لي هذا الماس هو اللي عمل رياكشن وبالأخير عطاني البريسيبيتيت هو تي بي اس. فإذا أنا بعمل مع الماس للكربون مع الماس للكومباوند هو 6.48 بيطلع مع البيرسنت للكربون 44. وبنفس الطريقة كمان البيرسنت باي ماس اوف هيدروجين، ولكن بالنسبة للبيرسنت باي ماس اوف سلفر هون الماس للكومباوند حيكون متغير كليا، لأنه هذا هو الماس للكومباوند اللي استعمله اللي استنتج منه قديش في عندي سلفر. إذا صار في عندي ثلاث عناصر طلعنا لهم البيرسنت باي ماس، بدل في العنصر الأخير اللي هو الأكسجين كتحصيل حاصل صار معي 3 موجودين، فهو عبارة عن 100 ناقص مجموع البرسنتج اللي معي هدول 3، فبيطلع نسبة الأكسجين 9.89. البارت الأخير صرنا متعودين عليه بهذا الدرس إنه أنا بدي الموليكيولار فورمولا. صارت سهلة لكم كيف بتطلعوا الموليكيولار فورمولا، أكيد من خلال استعمال law of proportion of mass. بس ولكن أنا بالأول بكتب الجنرال فورم لهذا الكومباوند، بحط لكل إليمنت شو السبسكريبت اللي له. أعطينا للكربون X، أعطينا للهيدروجين Y، للأكسجين Z والأس T، وفيكم تستعملوا أنتم أي سبسكريبت اللي بيناسب. استعمل law of definite of proportion، عوضنا المولار masses لكل عنصر على ال percent by mass that is calculated in part 3. by calculation حيطلع معي x equal to 6. فيكم انتم تتأكدوا منها أحسن بهذا السؤال. الواي حيطلع معنا 10. الأكسجين حيطلع عندي 1 أكسجين بهذا الفورمولا، بالإضافة لأنه السلفر وعندي 2 sulfur atom. So the final molecular formula is as following: C6H10O S2.
هذا سؤال انتو هون شبيه باللي حليته انا قبل شوي. عندي هذا السؤال بتحلوه عندكم على الدفتر، اللي هو بهالشكل. انا في عندي halogenated hydrocarbon. كلمة halogenated hydrocarbon، الهيدروكربون معناته انه في كربون وهيدروجين. كلمة الهالوجينيتد يعني عندي في هالوجين. إذا بنتذكر شو هن الهالوجين؟ هن elements of column 17 of the periodic table. أشهر 3 elements هن بيمرقوا كتير بالأورجانيك كومباوند: كلورين، برومين، وأيودين. أكيد أنا بعد عندي الفلورين، بس هدول أكثر 3 بيمرقوا معنا بأسئلة الأورجانيك كومباوند. كمان أنا في عندي 2 different sample of this compound. واحد عنده 255 ملغ والثاني عندي ماس 87 ملغ. هذا انا عمل له كومبليت كومبشن، عطى الكربون دايوكسيد، اعطاني الووتر. هذا الرياكشن قال لي كمان عمل سيريز اوف رياكشن بالنهايه. انا طلع عندي المهم انا بهمني هذا هو البرودكت النهائي. عندي بريسيبيتيت AgX. ممكن تكون الاكس كلورين Cl، ممكن تكون برومين، ممكن تكون ايودين. فعندي الماس لهذا البريسيبيتيت AgX هو 133 ملغ، ومع المولر ماسز لكل إليمنت أنا بحاجة لإله. مثل اللي قبل هون أو بس، ولكن هون عندي deduce the halogen element X إنه هو برومين. برهن إنه الأكس هو برومين. ورونا شغلاتهم كيف بدكم تبرهنوها هاي. بعدين calculate the mass of each element. أكيد شو المقصود بالماس of each element؟ يعني بدي الماس للكربون، الماس للهيدروجين، والماس للهالوجين اللي هو انا هون بمعنى ثاني بدي الماس للبرومين. يعني بدي اطلع 3 ماسز، وحده للكربون، الماس للكربون قديش، ووزن الهيدروجين قديش، ووزن البرومين بهذا الكومباوند. بتاع نفس الخطوات اللي حليتها بالسؤال بهذا الفيديو. بالاضافه كمان سؤال تقليدي، بعد ما اطلع الماسز بدي اطلع البيرسنت باي ماس كومبوزيشن. بطلع بيرسنت لكل عنصر كيميائي موجود بهذا الكومباوند. بالاخير بدي اطلع الموليكيولار فورم.